عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في قناة افتكاسات مصرية. ازيكم عاملين ايه؟ ده فيديو جديد ليا. الفيديو النهاردة عبارة عن مشتريات للعناية بالبشرة ونضارتها، وكل حاجة يعني ايه استخداماتها وكل حاجة بتعمل ايه وكده. ان شاء الله كل حاجة هتكلم عليها بالتفصيل في فيديوهات تانية كتير، وهنعمل حاجات في البيت، كريمات وماسكات في البيت هتسهل عليكي جدا احسن ما انتي تشتريها من بره. يلا بينا نبدأ الفيديو. بس قبل ما نبدأ يا ريت تعملوا سبسكرايب ولايك وشير وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد مني. اول حاجة جبت الفازلين ده بتاع الاطفال. آه حلو جدا وهايل. هو غالي شوية بس حلو قوي، بيرطب البشرة بشكل هايل. كمان جبت الكريم ده ترطيب ونعومة وانتعاش بتاع نيفيا سوفت. ده للوش والجسم والايدين. آم، طالع منه كمان اللي هو للبشرة الجافة اللي بزبدة الشيا. لو انت جبتي بشرتك جافة في الشتاء وجبتي الكريم اللي هو للبشرة الجافة، حطي عليه نقطتين من زيت اللوز الحلو، هيديكي نضارة جدا ونعومة طول الوقت في بشرتك. كمان جبت المخمرية دي اسمها زهرة الشام، يا رب تكون واضحة لكم. برضو حلوة. هي شبيهة قوي من الفازلين. ان شاء الله هنبقى نعمل الوصفة دي فيما بعد في القناة ان شاء الله. كمان جبت كريم جونسون اللي هو كريم مرطب لجميع انواع البشرة. قلت اجربه واقول لكم يعني حلو ولا لا، والكثافة بتاعته حلوة ولا لا. كمان جبت كريم جلايسوليد، دي العبوة الكبيرة، كان عليها خصم اهوت 15%. كريم حلو قوي، وبقاله فترة طويلة جدا، سنين طويلة. حلو جدا، انا بستخدمه على طول، وكمان بحطه في وصفات تجميلية كتير حلوة قوي. كمان جبت دي صنفرة للرجلين. بعد ما تعملي بقى تاخدي الدش وكده بتطلعي بيها الجلد الميت، وان شاء الله هقول لكم انتوا تستخدموها صح ازاي في فيديو تاني. كمان جبت ماء الورد ده البشرة يديكي إشراقة كده وانت عايش في بشرتك، وخاصة الصبح ممكن تحطي منه كده رشتين وبالقطنة بتاعة الميك اب تمسحي وشك بيه. كمان جبت الجريسلين بالفل وجريسلين بالورد. ده الايه ده بعد ما بغسل كده الايه الاطباق والكلام ده، الصابون السائل ساعات بيعمل تقشرات في الايدين، بيخليها مجيرة شوية، فده بينعملك ايديكي جدا. كمان جبت الكريم ده كريم كعب الغزال. هو لونه بينك كده. آه بيمنع التشققات اللي في الرجلين، وكمان بينعمها، وكمان تقدري اللي انتي تستخدميه على ايديكي. وبيخلي ملمس الايدين والقدمين ناعمين جدا وطبيعيين. هقول لكم برضو ازاي تستخدموا اي نوع كريم من كعب الغزال. لو انتوا اشتريتوا اي نوع يعني تقدروا تستخدموه صح ازاي في فيديو تاني. كمان جبت العود الملكي ده كريم مزيل العرق، وطبعا كلكم عارفينه. آم، طبعا كلكم عارفينه. الكريم ده حلو قوي. بيقعد فترة طويلة يعني، وكمان بيقلل نمو الشعر وبيفتح كمان، هايل جدا. انا جايبة منه 2، ودي العلامة المائية بتاعته اللي يدل ان هو اصلي او لا. كمان جايبة ده عرض. ما جربتوش قبل كده، بس ده كريم مغذي للبشرة. ده كريم هيمالايا بالصبار والكرز الشتوي. ما جربتوش قبل كده، فان شاء الله هجربه واقول لكم اذا كان حلو ولا لا. ده كده كان عرض على بعضه 3. ان شاء الله هجربه واقول لكم ده حلو ولا لا. كده يبقى انا خلصت الفيديو، وان شاء الله هنعمل مع بعض في الفيديوهات اللي جاية هنعمل حاجات للتجميل للبشرة وللشعر. وكمان هقول لكم ازاي تستخدموا صح كريم كعب الغزال ده. اي نوع من انواع كريمات كعب الغزال تستخدموها صح ازاي، وازاي تعملوا تزيلوا
الجلد الميت من رجليكوا بعد الشاور بتاعكوا ازاي هو الايه دي مش حجرة على فكرة، دي صنفرة عادية. تقدروا ازاي انكم تستخدموها صح. وزي ما قلت لكم ماء الورد مهم جدا للبشرة كل يوم. الصبح بترطب لكم بشرتكم، بيبقى حلو جدا. اشوفكم بقى ان شاء الله في فيديو جديد. ما تنسوش السبسكرايب واللايك والشير وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.